اليوم رح نعمل مع بعض ألذ وأطيب وصفة لكعك الحليب بإضافة نكهات رح تعطيه طعم كتير طيبة. شوفوا الكعك كيف كتير طري وكتير خفيف وعن جد الطعم كتير طيبة، أنا مأكدة رح تحبوها كتير. خلونا نشوف شو هن المكونات. أول شي أنا هون عندي 500 جرام من الطحين متعدد الاستعمالات أو 3 أكواب و3/4 الكوب. عندي هون 125 جرام من السكر أو كوب، 125 جرام من طحين الفرخة أو كوب. عنا هون كوب من السمنة أو 230 جرام. هلأ أنا هون عندي معلقة كبيرة من البيكنج باودر مع ربع ملعقة صغيرة من الخميرة الفورية. وهون أنا طحنت تقريبا شي 6 حبات من المستكة مع شوية سكر، وكمان نحن بحاجة لملعقة صغيرة من المحلب. هون عندي 50 جرام من الزبدة أو معلقتين كبار، وهون عندي معلقتين كبار من ماء الورد، وكمان بحاجة لكمية من الحليب لحتى نعجن العجينة. ما بنعرف قد ايه رح تاخد معنا عجينتنا. هلا أول شي بدي أحط السمنة والزبدة على النار لحتى يدوبوا تماما. مثل ما شايفين رح نحط أكيد كل المكونات بالجرام وبالكوب بصندوق الوصف. هلا عبال ما دابت الزبدة وبدي اتركها لحتى تبرد شوي، بدنا نبلش نخلط العجينة. حطيت كل المكونات الجافة مع بعض. طبعا مثل ما قلنا نحن بحاجة ل5 حبات من المستكة، طحنتن مع شوية صغيرة من السكر. المستكة بتعطي للعجينة طعم كتير طيبة. وهلأ بدي اخلطن كتير منيح مع بعضن. هلأ انا هون من بعد ما دابت الزبدة والسمنة عندي شوي، تركتن لحتى يبردوا. ما بدي اياهم يكونوا كتير سخنين، يعني بتركن لحتى يصيروا شوي فاترين. وهلأ بفرك العجين بهيدا الشكل لحتى الطحين اللي عندي يتشرب السمنة والزبدة. شوفوا كيف صاروا عنا بهيدا الشكل. هلأ حطيت عليهم المورد، وهلأ بحط كمية من الحليب وبصير اعجن لحتى احصل على عجينة تكون ما بتلزق بالايد، بس تكون كتير طرية مثل ما شايفين بهيدا الشكل. مثل ما شفتوا يعني تقريبا بتاخد معنا نصف كوب هيدي الكمية من الحليب. هلا انتو يمكن ياخد معكم اكتر او اقل حسب نوع الطحين. ما تحطوا كمية السوائل مرة واحدة، لانه مثل ما قلت لكم حتى ما تطلع معكم رخوة كتير. فنحن بنصير نحن وعم نعجن بنضيف، وعجنتهم كتير منيح لحتى صاروا عندي بهيدا الشكل. هلا بخليهم على جنب لحتى يخمروا، وبرجع بشكلهم بالاشكال يلي نحن بدنا اياها. هلا انا رح شكلهم بالشكل التقليدي لكعك الحليب. مثل ما شايفين اخذت قطعة صغيرة ببرمها بايدي بهيدا الشكل. حاولوا الاطراف تخلوهم شوي رفاع لحتى يطلع معنا الشكل حلو نحن وعم نلزقهم ببعض. طبعا هلا بحطهم على صينية. اذا كانت الصينية اللي عندكم ما بتلزق ما تدهنوا عليها شي. اذا شاكين انه ممكن يلزقوا، فيكم تدهنوا دهنة كتير خفيفة من الزيت او تحطوا ورق زبدة اللي موجود عندكم. بس انا الصينية اللي عندي جرانيت ما بتلزق، فما دهنتها شي ابدا. وطبعا هلأ رح نعمل وحدة تانية قدامكم. مثل ما شايفين بنحاول انه نخلي الاطراف شوي يكونوا رفيع اكتر من الوسط لحتى تلزق معنا بسهولة ويطلع شكلها حلو. هلا انتو هون تتحكموا بالحجم يلي بدكن اياه، اذا بدكن حجمها اكبر او اصغر هيدا الشي بيرجع لإلكن. شوفوا كيف الاطراف انا شوي رفعتن لحتى يطلع معي الشكل حلو. هلا بلزقن كتير منيح، بحاول انتبه انه الاطراف لزقت كتير منيح على بعضها. هلا من بعد ما حطيناهم بالصينية، هلا بدنا ندهن دهنة كتير بسيطة على الوجه من الزبدة، تعطيها طعمة ولون كتير حلو. طبعا نحن بهاي الاثناء بدنا نكون مولعين الفرن. بدنا نحمل الفرن على درجة حرارة 180. اكيد بولع اول شي من تحت، بحطهم على الرف الوسط وبتركن لحتى ياخدوا لون من تحت. برجع بولع الشواية لحتى ياخدوا لون من فوق. اما انتو الفرن اللي عندكم اذا كان بيولع فوق وتحت مع بعض، بتولعوهم مع بعضهم لحتى تحصلوا على هيدا اللون كتير حلو. شوفوا كيف طالع معنا لونهم، وعن جد الطعم كتير طيبة. شوفوا قديه الكعك كتير طري وطعمته كمان طيبة. انا هيك بتكون خلصت وصفتي لليوم. بتمنى تعجبكم. اذا حبيتوا طريقتي وعجبتكم ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناة. صحتين.